نفصلوها. وانت في الوسط كيما نهار السبت 10 نتاع الصباح. مش التلفزة هذه راهو قدام الهيلتون، راهو برشا عباد ما يعرفوهاش. قد قالوا في سجنان راهو خرجوا الاهالي نجدوا علاش؟ ريتوا اللي قدموا لكم في الاخبار هاك الراجل اللي على اليسار من حزب العمال الشيوعي. كانوا عملوا مسيره ما من حزب سكري بالعيد مسيطرين على البلاد. سكري بالعيد هو يقود في المعروف يا خويا. جماعة سفير فاصل يحكموا في البلاد. فرنسا سفير فرنسا هو اللي يحكم في البلاد. سفير فرنسا وكلاب كلموا البارح شو اسمه. يا ولدي مشكلتنا هاك المرتزقة كيما نور الدين بن تيشة يبارك في الاعتصامات. كيفاش واحد الامن مفقود في البلاد يبارك فيه؟ ولا منصف العجيبي المناضل هو وياهم مناضلين مع بعضهم في عهد بن علي، الاخر بالكرتوش والاخر 2008 هو اللي قضى عليهم، والاخر بالخواده. كيف كيف السياسي ترشكم فتحوا برهان بسيس، فتحوا برهان بسيس، سيدو برهان بسيس، فتحوا سيدو برهان بسيس، كان يخدم تحت برهان بسيس، هكا المتعفن السارع موزايكا فاهمة. زيت التليفون نتكلم الاولاد قالوا لي شنو رايك في الحكومة؟ عداو لي firewall، عداو لي واحد قبل ما نتعدى en direct، قلت لهم خليوها تعطيها وقتها، علق عليا ما عدانيش en direct، يعديو en direct. جربوها في موزايكا فاهم بربي جربوها. يلزمك تسب الساعة، يعطيك عديلك واحد intermédiaire يقول لك ايش رايك في الموضوع؟ اذا باش تسب تدخل en direct، اذا ما تسبش ايش تعمل؟ يقص عليك التليفون. مكالمة عمل يعطيك الصحة. قلت له بربي نعطيو، ما قلت شيء، نعطيو فرصة للحكومة. بارك الله علق علي، علق علي. عندهم برشا وهو شي حب إذا سبيت لا لا مش هذا مشكلتي، إذا سبيت تتعدى. يا ولدي راهو مشكلتنا هالمرتزقة. يا ولدي بن علي مازال في وسطكم به الإعلام المتعفن. يا ولدي كيفاش عندنا تصاورهم اللي يقدموا لكم في الأخبار. قامت السيدة ليلى مع دارشكونو في زيارة فلان وبعد يحكيوا بالثورة المتعفنين هذوما. أضعف الإيمان ينحيونا كل وجوه كل فصايل. البلاد ناقصة، عندنا أكثر من 1000 صحافي بطال عندكم.